السلام الاخوات ورحمة الله تعالى وبركاته. جيت معكم في فيديو جديد. الصراحة فيديو اللي ما كنتش دايرة بحسابه ولا كنت ضاربه ليه الحساب كاع نهائيا ولا كان في الحسبان. نط اليوم بغيت نصبان كاين ناسي الناس، فكنتفاجئ انني ملي كنبغي نطلق الماء باش يدوز، كنبغي نطلق الماء باش يدوز ما كيخرجش ليا الماء، ما كيخرجش الماء. واخا مالفا كنحل هاد البلاصة هادي، كنحل هاد البلاصة هادي. ركزوا معايا مزيان اخوات، حيت بزاف منكم غادي تطيحوا في هاد المشكل. انا ما نبيت حتى شي وحده تطيح في هاد المشكل، لانه الصراحة كيضيع لك النهار. المهم الحمد لله على كل حال. حليت هاد البلاصة هادي، قلبت هنا ما لقيت حتى شي حاجة واحله، زعما شي درهم ولا شي 10 ولا شي حاجة. انا كنقلب عادة الحوايج، عادة كنديرهم في الماكينة، ولكن القدر كيتسلط. المهم ما علينا. كنتفاجئ مني كنحل هنا ما كنلقى والو. واخا ما علينا، صبنت، قلت غادي نصبن حتى نسالي ومن بعد غنحل هاد البلاصة هادي وغادي نخرج الماء وصافي. المهم من بعد كنتفاجئ ان النشاف، انا عندي مشكل في النشاف. نتوما البنات اخوات لاحظوا معايا مزيان، لان هاد المشكل نقدروا نطيحوا فيه صراحة، ما بين حتى حد يطيح فيه. من بعد اختي كنتفاجئ ان راه عندي المشكل في النشاف. كنظن شي تقشيره صغيرة، بالحكم انني عندي بنيته صغيرة، شي تقشيره صغيرة وحلات ليا في النشاف. انا ما كنتش عارفه من قبل بان راه هذا هو المشكل. كان عندي غير مشكل ان الماء ما تيدوش، ولا عندي مشكل ان راه النشاف ما تلاش خدام ليا، يعني من قربت نسالي مابقاش خدام ليا النشاف، ما خدامش. واخا ما علينا. المهم اجتهدت من نفسي، بالحكم ان يعني حتى لا بغيت نجي ديال المعلم عندي بزاف ديال الصداع، بزاف تاع الطبرزيت، خص لي يدالك، خص لي ما يداش ليك. المهم ما علينا. فانا اجتهدت من نفسي وحليت، لان لقيت المشكل هذا مني كنحلو، مني تندور هذا ديال النشاف. بلاتي نبين لكم باش تشوفوا مزيان وتعرفوني علاش كندوي. دابا هذا ديال النشاف، هذا هو اللي كنخرجوا به الماء، هذا هو اللي كنخدموا به الماكينة. عندي المشكل هنا مني كندورو ما كيخرجش ليا الماء، الماء كيبقى ليا كيتجمع. المهم فانا اشنو درت، حليت هاد البيسات من هنا. انا déjà حليت، لان بصراحة مضطرة باش نسالي شغلي دغيا. حليت هاد البلاصة هادي، كيكونوا هنايا فيسات، 3 ديال الفيسات هنايا. ها نتوما غنبعد لكم باش تعرفوا، كيكون vis هنا وكيكون vis هنا وكيكون vis هنا. انا حليتهم. قبل ما تحلوهم الا ما بغاوش تخرج لكم خاصكم تحيدوا هادو، راه كيحيدوا بحال الشكل تاع البوطه، كيتحيدوا كيتردوا. المهم انا ملي حليت كنكتشف بان عندي المشكل هنا، هاد البلاصة هادي. بلاتي البنات غنحلو من التحت، شوفوا المشكل اللي كنهضر عليه. خصني نحلو من التحت ما يبقاش مطاندي باش باش نوريكم اشنا هو المشكل. حليته من هنا، لقيت هاد ال vis هذا مرخي، ولقيت هاد اللي كتجر الماء لقيتها مطريله بحال هكا، يعني فهمتي بحال قلتي واحله، بحال قلتي واحله. شوفوا سرق الزيت وما داير فينا، حسبنا الله ونعم الوكيل، ما خلينا باش داوينا حتى هوايا. المهم علينا، فركزوا على هاد المشكل، ركزوا على هنايا. هاد الخيط هذا او هاد السين تاع هادي لقيتها انها عوجه. انا بصراحة كان عليا نوريها لكم من الاول، لقيتها دايرة بحال هكا، دايرة بحال هكا. مني تنجر ما كتخدمش، خصها تكون بحال هكا، بحال هكا، خصها تكون بحال هكا باش مني كيدور الساروت على اليسار كتخدم، كيدور على اليمين كتخدم. بالنسبة لهذا، هذا حتى هو ردوا معاه البال، هذا عنده علاقة بالنشاف. انا كنوريكم الحوايج باش الا حليتو. هذا كيدير واحد التماس اللي هو كهربائي، مني تحلي النشاف كيوقف automatiquement من راسو، كيتقطع الضوء وكيوقف ملي كتحلي الباب ديال النشاف. OK. بالنسبة انا شنو قلت انا ياكما حيت كان déjà كان عندي مشكل ديال الفار، قلت ياكما الفار دخل ليا الماكينة وكان ليا الخيوطه ولا شي حاجة، ولات كل حاجة كاميرا كتخسر حاجة. المهم على بركة الله، هذا هو المشكل اللي لقيت. ونزيدكم حدي درت معكم هذا الفيديو غنوريكم واحد المشكل كيكون هنا، كتحلوا هنا في حاله الى ما بقاتش خدامه، يعني مشكل ماشي من هنا، مشكل ماشي من هنا، والمشكل عندكم هنا. كتحلوا كتلقاو هاد الرسول هذا كتلقاو تصدى قدام. OK، كتلقاو تصدى قدام، كيخصكم تبدلوه هو والجلده. ملي كتبدلوه صافي كيتريقل المشكل. المهم على بركة الله، الحمد لله. بالنسبة لي انا المشكل راه تريقل، باقي ليا غير نمونطي نرجع الماكينة كيف ما كانت، وان شاء الله نكمل التصبين ديالي. كنتمنى هذا الفيديو تستافدوا منه 100%. المهم البنات كترجعوا بحال هكا، تحاولوا انكم تدخلوا هذا ال tuyau هذا تردوه لبلاصتو، هذا اللي كيتاخذوا منه الماء. وكاين هذا ثاني حتى هو راه كناخذوه حتى هو كيعطي الماء للماكينه، حتى هو كتبرونشيه مع سميتو. المهم انا بغيت نشارك معكم معلومات باش تعرفوا شنو كاين. انا غننظفها، غنمسحها من هذا الشيء هذا اللي فيها، وغادي نمونطيها ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو اخر، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا. ها نتوما البنات شفتوا، ها هي التقيشره اللي كانت ساده ليا القادوس، هي هذه شفتوها، التقيشره هي اللي كانت ساده ليا القادوس. صراحة تعذبت اليوم، الحمد لله في سبيل الله. اش غدير، الحمد لله، الساعة لله. داكشي علاش صراحة هاد التقيشرات الصغار بحال هكا تاع الدراري الصغار من الاحسن ان نديروهم في شي كميميصه، نديروهم في شي حاجة ونعقدوا عليهم، ولا بنديروهم في النشاف. دابا المشكل جاي غير برد، ضروري بنادم من النشاف، ما يمكنش ما تنشفيش الحوايج. المهم الحمد لله دابا هو تحل ليا المشكل. هذه هي كما قلت لكم التقيشره. ايوا الحمد لله على فضل وحسن. هانتوما نوري معاكم، شفتوا شو البنات، راه هي البلاصة منين كيدوز الماء في النشاف، تما فين وحلات تما بالضبط. بلاتي الا لقيت كيفاش نوريكم اقرب. نتوما شفتوا، نتوما شفتوا هذيك البلاصة بالضبط اللي كتبان لكم، راه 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 تما فين وحلات ليا التقيشره. بقيت كندابس حتى حيدتها. شوفوا اختي فقط الاستفادة، ومن الاحسن حويجه بسيطة بحال هذه، ماشي غنبقى نمشي عند المعلم يبدا يطلب لي فلوس. لما نحاول نحل المشكل ديالي راسي. شديت جوج ديال الزلالك، ها هما شفتوهم، جوج ديال الزلالك ديال الشوا، وزيتهم هنا بلاستيك. وهذا هاد البلاصة هذه حليتها شوية شفتوها، باش دخلت في هذاك البلاصة ديال النشاف، وكتدوري بحال هكا حتى كتوحل لك ديك الحاجة اللي دخلات فهاد القرين هذا، وكتجري لعندك وكتخرج. المهم وريتكم البنات فقط باش تستافدوا ان شاء الله باذنه. نتمنى تخلوا لي تعليقات وتقولوا لي شنو المشكل اللي واقع معكم حتى نتوما في الماكينة.